السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصدقائي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. انا جاية كده النهاردة بناء على طلب صاحبتي انها عايزة تاني ريفيو عن غسالة الاطباق. وانا بصراحة معرفش، ما جربتش اي غسالة اطباق تانية. انا مجربة يونيفرسال اهي. بقالها 5 سنين، وبصراحة حلوة ومريحاني وكويسة وعملية فهشرح لكم كل حاجتها وكل امكانياتها، وازاي تطلع الغسيل نضيف. كان العيبين اللي جولي اسئلة عليهم انها بتطلع المواعين مجيرة، اللي هي كوبايات الازاز، والحاجة التانية انها ما بتنضفش. بتغير دي، فعلا في انواع مصاحيق ما بتبقاش كويسة وفعلا بتغير الكوبايات. ماشي، دي حاجة. تاني حاجة، الحاجات بتطلع مش نضيفة، مش من اي غسالة. يا اما انت مش رصة صح فالمية ما وصلتش صح فما نضفتش صح، يا اما انت مش حاطة المسحوق الصح، يا اما انت مش منضفة الغسالة من اساسي. مفيش اكتر من الثلاث حاجات دول. هنبدأ بقى كده. بسم الله الرحمن الرحيم، على بركة الله. هشرح لكم كل الإمكانيات وكل الزراير وكل حاجة عنها واحدة واحدة. بصوا، ده أول كده زرار، ده زرار الباور كده. أنا بدأت أشغلها، هيظهر لي هنا على الشاشة الأرقام اللي أنا عايزاها. الزرارين دولت، ده طالما كده منورة يبقى هي كده عايزة ملح، وكده لو نور ده احمر يبقى هي عايزه زيت. انا دلوقتي مش عايزه زيت، لكن انا لازم احط ملح طالما ده نور، وهحط الملح لحد ما النور الاحمر ده يختفي. وباجي لما بعد ما بختار البرنامج اشغل برضو من الزرار ده. انا طبعا هفصل دلوقتي وهبدأ اقول لكم تاني علشان ما اعملهاش دورة تشغيل. ده بقى الزرار اللي احنا بنختار منه البرامج. عندنا 1 2 3 4 5 6، 6 برامج. اول برنامج ده، البرنامج ده بيقعد 2 ساعتين و40 دقيقة. ده لو في حاجة بقى فيها زيوت، حاجة انت سبتيها يومين 3، طاسة نسيتيها، الحاجات دي 2 ساعتين و4 دقايق، بيشطف 6 مرات. ماشي. تاني حاجة بيقعد 2 ساعتين و5 دقايق، بيشطف 5 مرات. هي نفس المرات، دورات المية والغسيل واخد المسحوق. لكن هو بيفرق في الشطف. الاولاني ده 6، التاني ده 5 مرات. ده بيقعد 2 ساعتين و40 دقيقة، ده بيقعد 2 ساعتين و5 دقايق. ده برضو زيه، بس دوت بتحطيه لما بيكون عندك المسحوق اللي هو مكعبات، اللي هو 3 في 1. فمع 2 ساعتين و40 دقيقة برضو، انت شايفة اهو. انا هجيبلك بالظبط الارقام. اول برنامج اهو عشان نبقى مركزين مع بعض. اول برنامج بيقعد 2 ساعتين و40 دقيقة. 2 ساعتين و40 دقيقة دول قلت لكم لما تبقى حاجات مستعصية قوي ودهون وحاجات ناسياها وحاجات ناشفة وكده. تاني برنامج زي ما انا قلت اللي بيقعد 2 ساعتين و5 دقايق زي ما احنا شايفين كده. ودوت بدل ما الاولاني بيشطف 6 مرات، ده بيشطف 5 مرات. البرنامج التالت، انا هبدأ اقفل. البرنامج التالت زي ما احنا شايفين برضو، زي ما قلت لكم بيقعد 2 ساعتين و40 دقيقة. بس دول لو انا هحط اللي هو مكعبات 3 في 1 بقى، من اي مسحوق تستعمليه. البرنامج الرابع زي ما احنا شايفين هيقعد برضو 2 ساعتين و45 دقيقة. ماشي، احنا كده عندنا 4 برامج بتقعد 2 ساعتين و40 و45. البرنامج الخامس بيقعد ساعة واحدة. ماشي. البرنامج السادس بيقعد 30 دقيقة. طب انا هقول لكم على حاجة. انا بغسل فيها خضار، وبغسل فيها الفوط بتاعة المطبخ، وبغسل فيها الصفاية، وبغسل فيها عيون البوتاجاز، وبغسل فيها حمالات البوتاجاز.
بصراحة هي فوق فوق الممتازة يعني. ليه بقى؟ طب انتوا هتقولوا لي انت هتقعدي ساعتين، اللي هي الناس اللي بتقول مش هجيب غسالة اطباق ومش عملية وهنضف فوق في الحوض وانزل تاني اغسل. لا، احنا كل برنامج من البرامج اللي احنا اخترناها هنيجي هنا عند البرنامج ده بتاع النص حمولة ونعمل كده. يعني اذا ال30 دقيقة دول هيدوني 15 دقيقة، الساعتين و40 دقيقة هيدوني ساعة و20 دقيقة و10 دقايق. ماشي، يعني انا ممكن كل برنامج انا اعمل له النص. تاني حاجة، انا عندي هنا طبعا انا عندي هنا الزرار ده بقى المهم قوي. ويعني عايزه اقول لك على حاجه، احنا ممكن طول النهار نغسل يعني فطرنا نحط المواعين، اتغدينا نحط المواعين لحد ما الغساله تتملي. فاحنا هنظبطها ونعمل ده للتأجيل. انا بقى أأجل البرنامج ده زي ما احنا شايفين. بصوا التأجيل ممكن لحد كام، بصوا زي ما انتوا شايفين ممكن لحد ساعتين، ممكن لحد ساعتين برضو 45، ممكن ل4 ساعات، هوريكم ممكن ل6 ساعات. يعني ممكن اغسل من اول النهار لاخر النهار. فانا هأجل الساعة اللي انا عايزاها والوقت اللي انا عايزاه، وقت ما انا احب انها تشتغل هتشتغل. يعني ممكن انا احطهم طول النهار ومثلا بعد السحور او حاجة ابدأ اشغل. خلاص احنا كده عرفنا البرامج بتاعتها. هنبدأ بقى نقول بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا، اهم حاجة انها تبقى نظيفة كده. طول ما هي نظيفة وطول ما الصفاية اللي جوه ديت هوريها لكم. بصوا الصفاية دي لازم تبقى نظيفة زي ما احنا شايفينها كده. انا هفتحها لكم. بصوا الصفاية دي خروم كده زي ما انتوا شايفينها. لو انا سبت فيها اي وساخة او اي دهون او اي بواقي طعام او الكلام ده كله، لو انا طبعا سبت فيها اي حاجة مش نضيفة، فدورة المية اللي هتطلع من الرشاشات اللي احنا شايفينها ديت مش نضيفة، فبالتالي مش هتنضف لي الحاجة فوق. فلازم تبقى الصفاية دي نضيفة، لازم الرشاشات دي تبقى نضيفة، والرشاش ده برضو لازم يبقى نضيف. يبقى كده المية اللي طالعه لي نضيفة خلاص. وانا بعد كل دورة هعملها. وطبعا لازم نعمل كل اسبوع دورة خل. ماشي. عندنا بقى هنا ايه هي استعمالاتها. بصوا الشبكة دي بتنام وبتترفع. طيب انا قلت ايه ممكن يسبب وساخة لو الاطباق مش محطوطة صح. يعني الطبق الكبير ده انا ما ينفعش احطه هنا، ماشي، لان انا لو حطيته هنا هوريكم اهو وهدخل كده. بصوا المروحة هتخبط فيه فمش هينضف والمروحة هتتكسر. فلازم كل حاجة في مكانها. فالكبير مثلا كده هحطه هنا. لو انا بقى شغلت المروحة ما تجيش عليه، يبقى لازم اختار المكان بتاع الاطباق تتحط فيه. طيب ماشي، يبقى احنا كده عرفنا النظافة عشان تنضف، عرفنا الرص الصح علشان ينضف صح. ماشي. مكان برضو المسحوق، ده مكان المسحوق اللي احنا بنحطه فيه، وده مكان الزيت اهو هوريهولكم. لازم يبقى نضيف كده. واول ما يجيلي علامة الزيت لازم احطها. انا عندي الزيت من 1 ل5، مش مشكلة تمليه كله، مش مشكلة تمليه 1 2 3 زي ما تحبي. بس انا هقول لكم بقى على نصيحة، علشان يعني دي بقى ايه، انا قلت لكم في كل فيديو بقول كلنا شاطرين وكلنا حلوين، بس انا بقول لكم على معلومات احسن من ان انا اقول لكم رغي وحاجات كده. فانا بملاها من 1 أو ل2 اقصى حاجة، اللي هي عشان المواعين ابقى حاطه زيت. لكن لما هاجي اغسل خضار وهاجي اغسل فوط المطبخ، هاجي اغسل اي حاجات تانية انا مش عايزه لها زيت، فيبقى انا كده هدرت زيت. ماشي. فانا بحط ايه يعني 1 2 بالكتير قوي. خلصت انا كده رص الاطباق. برضو احط هنا الاطباق اللي هي زي دي المسطحه، لكن احط في اللي ورا العكس زي ما احنا شايفين كده الاطباق اللي هي غويطه. لكن انا لو جبت ده على ده كده، بصوا انا كمان حطاها في العين اللي بعديها، لكن لو حطيتها كده بصوا هيبقوا ملازقين في بعض، يبقى كده مش هينضف. يبقى انا لازما احط كل حاجه في مكانها
واحطها صح. ماشي، ده بالنسبة للدور الاولاني. احط فيه الحلل، هي ما بتنضفش ألمونيا عشان نبقى متفقين على الموضوع ده. يجي برضو للموضوع التاني، اللهم صل على النبي. احنا طبعا هنجيب عندنا كوبايات طويلة زي ديت، وعندنا طبعا كوبايات قصيرة زي دي. طب انا لو حطيت الكوبايات الطويلة هنا وهي بتعمل دورة المية ممكن تقع تتكسر، او بمعنى اصح مش هتنضف. يبقى لازم الكوبايات الطويلة تبقى ورا، ماشي. والكوبايات الصغيرة انا ممكن احطها قدام. خلاص، ما ينفعش احط كوباية كده وما ينفعش احط طبق كده، لان في الاخر بعد ما تشطف هيبقى في مية. يبقى انا لما اجي اشيلهم يبقى المية دي مش هتبقى نظيفة، لان لازما هيبقى في القاع دوت ايه، مية مش نظيفة. فانا لازما ابقى حطاهم صح. فلازما ارص اهم حاجة كوباياتي واطباقي صح زي ما احنا عارفين. طب انا ولا ينفع احطها كده ولا ينفع احطها كده. طب ماشي، انا بقى ممكن انيمهم كده ورا كل الحاجات اللي هي الغويطة، او ممكن احطهم كده عكس بعض يعني زي ما احنا شايفين، واسيب مساحة ان المية تخش لهم، لان احنا زي ما احنا شايفين وعارفين المية هترش من الرشاش اهو زي ما انتوا شايفينه على فوق. ففوق دي هتطلع فوق لكن مش هتنزل تحت المية. خلاص، يبقى انا رصيت كده. طب انا شلت ليه برضو المعلومة التانية اللي حبيت اقولها لكم، شلت ليه صفاية الاطباق. صفاية المعالي، انا اسفة. انا هقول لكم انا برص اختصارا عشان المواعين، وعشان كده هقول لكم انا برصها ازاي وفيه. بصوا، انا حبيت بقى العيون دي اكتر من اللي هي ان انا احط الصفايه. ماشي، فانا برصهم كده وكده كده الكوبايات زي ما احنا شايفينها تحت كده. بقى بصوا، بقت بتغسل من قدام ومن ورا ومن كل حته، زي ما احنا بنبقى مبسوطين ان احنا بنغسلها واحده واحده على الصفايه. طيب فوق بقى احسن كوبايه اطباق ليها ايه؟ طبعا الصغيره بمقاساتها لحد بتاعه الجاتو كده، ماشي، علشان انت اللي هتحطيه في مكانه صح يفضل واقف كده زي ما انت شايفه صح. لكن انت لما هتحطيه غلط هيفضل غلط، يعني كده هو مش هيوصله الميه. لازم يبقى في المستوى الافقي ده. طالما هو مستوى افقي كده تضمني ان الحاجه كلها نظيفه وسليمه. ماشي. الحاجات الطويله هنرفع لها الشبيكه كده، الحاجات القصيره لان ده صف الكوبايات. ماشي. طب ما انا ممكن برضه احط هنا كوبايات، هحطها ازاي؟ هوريكم هحطها ازاي. هحط هنا كوبايات على اليمين واحط برضه هنا كوبايات على الشمال. ماشي. هحط هنا برضو اطباق على اليمين واحط برضو الاطباق على الشمال. ماشي. وممكن احط الاطباق في النص زي ما احنا شايفين كده. وممكن لو في مكان كتير ان انا هسيب دول مكفيين، بس ما ينفعش ده على ده جنب ده، وان انا زي ما قلت كده هوقفه افقي. طالما انا رصه كده صح يبقى الحاجه هتنضف، يبقى هتطلع كويسه، يبقى هتطلع كده. طب انا بغسل فيها ايه بقى؟ انا بغسل فيها البطاطا وبغسل فيها البطاطس وبغسل فيها الطماطم وبغسل فيها كل انواع الخضار. بصراحه بتطلعه نضيف، بس برضو ما ينفعش تحطيه فوق بعضه. يا اما لو هو مساحته كبيره مش هينزل من الثقوب دي، خلاص افرديه عليها. مش هينزل يبقى في المصفى وتفردي، تحط شويه على اليمين وشويه على الشمال وفي نفس النظام برضو تحت. طب ماشي. بالنسبه بقى للحلل، ادي الحله مثلا احنا هنحطها كده او نسيبها مفتوحه ونحطها كده حسب ما انتي تحبي، او لما نفتحها كده اهو وهنحطها كده. لازما ابقى متاكده ان كل حاجه، وللزياده التاكيد عشان سلامه الغساله لازما ادور ده اهو. دلوقتي الطبق ده بيخبط يبقى ده عايز يرجع ورا كمان. طالما انا كده عرفت هلفه خلاص اهي، مش هيحصل حاجه. طب هقول لكم انا بستعمل ايه بقى. انا بستعمل دوش باور، سوري بقول دوش برو، ده للملح وبرضو للزيت. الاتنين دول بصراحة ممتازين يعني.
ماشي. لكن اللي هو الاساسي واللي انت تعتمدي عليه واحسن حاجه زي ما قلت لكم، بحب اخترع واحب اشوف 100 حاجه، احسن حاجه فينش. فده طبعا اللي انا بعتمد عليه اساسي، فلازم يبقى عندي ده وده. لو حاجات نضيفه وكوبايات وصيني وكده خلاص، لكن في حاجه مدهنينه ومش كويسه فبستعمل الاتنين، عشان كده هتلاقوا الاتنين عندي. طيب بالنسبه بقى، بالنسبه لفيبا، هو منتج فيبا كويس، بس لما بتكتري فيه لو حاجة فيها دهون ممكن يغير، لكن هو ما بيغيرش. وبرضو في مسحوق تاني بس هو مش موجود دلوقتي معايا، اسمه جازون. ده برضو حلو، بس الجازون برضو عيبه اكتر من الفيبا. ماشي. فطبعا ده طبعا غالي. دوش باور تحته، فيبا تحته. جازون زيه زي دوش باور بس مش كويس، دوش باور احسن منهم. وزي ما قلت لكم يا حبايبي، ادي اللي انا بستعمله، وادي اللي مريحني، وادي اللي بينضف الحاجات. وكل المعلومات دي كانت على غسالة يونيفرسال، عشان انا مش هضمن اقول لكم على انهي غسالة، اللي هي ال15 فرد. ويا رب كده اكون فدتكم النهارده، ويا رب كده تكونوا استفدتوا. والى اللقاء في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.